لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد. كتير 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 مهم أكتر ما تتخيل. لازم تدير بالك مع مين بتقضي وقتك بعد الساعة 5، بعد ما تخلص جامعة، بعد ما تخلص مدرسة. وين عم بيروح وقتك؟ نمنمة على الناس وفلان عمل وفلان عمل. حلو انك تشوف تفاهات بس ما تكون تافه. شباب فيك انت تسحب الناس معك، شباب فيك تسحب الناس معك، ولكن في ناس محتاج انت تدير بالك على حالك اول عشان تقدر تسحب. اذا هم غرقانين وانت ما عندك الاكسبيرينس والخبرة كيف تنقذ واحد غرقان، حيغرقك معه مهما كنت سباح، لانه له اسلوب كيف تغميه على نفسه ويغمى وتطلع فيه طريقة، لانه هيسبانيك هيز داين. مين حاسس انه في شخص لازم يطلع من حياته ليتقدم؟ شعور الامل احلى شعور في العالم. كله نيجاتيف كونديشنينج، سلبي سلبي سلبي، حروب، عالم، دنيا، بتحس ما في امل. بس ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. انا ببدا بنفسي، ما ادري بالعالم، ببدا بنفسي، بعدين مرتي، بعدين اولادي، بعدين ابوي، امي، اخواني، اصحابي. لما هم يتاثروا فيه هم اللي حيقولوا لي انطلق، غير غيرك، حاول بتغيير غيرك، لانك انت بتصير الطاقه المتفجره باذن الله سبحانه وتعالى اللي تقدر تغير فيها حياه ناس كتير، حيشكروك ويدعوا لك بدون ما انت اصلا تعرف. انت مسؤول عن اي اشي بيصير في حياتك. ما تقول مديري، ما تقول اهلي، ما تقول جامعتي، ما تقول اي اشي. انت مسؤول عن اللي فوق، مسؤول عن اللي تحت. اكيد مرات بتيجي موجة اكبر منك، مفهوم، بس عندك جدافات. دايما عندك الجدافات، always عندك الجدافات. انت بتقرر متى توقف تجديف، متى تعمل تجدف. قرارك، ولكن رجاء ما تقول فشلوني، ما تقول ما دعموني، لانه زي ما انت نجحت لحالك ممكن تفشل لحالك. النجاح مش سهل شباب، النجاح مش سهل. لو النجاح سهل كان العالم كلها ناجحة. بدك تتعب وتشتغل على عقلك.